يعني الرجالة اختي ما فهمتش الثقه، ناري ولده مع الولاد. راه انا يا ويلي، راه انا قلت لكم مو بيضا ما بغاش، قلت ليه، قال لي لا الله تنوريك. الواقعة في 15 اوت، le 29 اوت دا ولدي شهد ضدي في الجدارميه على اساس جريت عليه من الدار. le 30 اوت رفع الطلاق، le 30 اوت حط رفع عليا خمسة ديال الدعاوي، اعتراف بدين حطوا لي في المحكمة المدنية على اساس كيتسالني. ناري اختي باز ليك، اختي عندك مشاكل، ناري عندها مشاكل السيده. وشوفي انت تزوجي بالراجل. هاي عاوتاني اقترحت عليه التعدد. اقترحتي على راجلك يعني تزوج بواحدة اخرى؟ اه طبعا. باش تحافظي على بيت زوجك. باش نحافظ على البيت الزوجية ديالي. باش تحافظي على الاموال الطائله. قالت لي تزوج مسكينه، وراه فعلا دابا راه حنايا العيالات واخا تكوني قارية تكوني قاريه، تكوني واعيه، حنايا نا مريض، راه مو بدا محتوى، راه مولود في المغرب مغربي نا مريض تيدير لك الحب وداك الشيء. قال لك اختي ها هي دابا مسكينه قالت لك التعدد باش نحافظ على بيت الزوجيه. يكون غير سيدي ومولاي وعدل بيناتنا، شريتي لي صاك شري لي صاك. ويلي اش قالت؟ قالت لي كل سيدي مولاي شري لها صاك وشري لي انا صاك، مسكينه بقات فيا. ونجلس من الدار ونجلس من الخدمه. وقليله المراة اللي تبغي. الحقيقة راه زقرامي، علاش ما يشريش لها صاك ومراته والده عليه؟ خاصو يشري لك اختي 20 صاك. ويلي هذا اش الزمر، ما شريش لك صاك. انا ما اخرى تشاركها في راجلها. قليله، ولكن انا حيت واخا انت اللي بنيتي معاه ديك الثروة وانت اللي وقفتي معاه، وغتجي واحدة اخرى وغتاخذ. دابا هي السيدة عندها صدمة، عليها تتهضر. ولكن عرفت بان هذا خلاها تهضر، ما بقاش والله. بحالو من بعد. تبقاش بحالها، ما تبقاش القيمة بحالها. ديالو، انا عارفه بالقيمة ديالو، ولكن هو للاسف ما عرفش القيمة ديالو. انت يا اختي انت ما عارفاش القيمة ديالك، كون هي مشيتي ضعافيتي وهذا الشيء اللي تتقولي دابا اللي تدير تتجيبي في الهضرة وداك الشيء دايرة راسك زعما واعية وقاريه ومثقفه وداك الشيء، هذاك الشيء غير ما عنده فاش يخرجك. سيري اختي بغيتي تشهري، سيري ديري قناة اليوتيوب، سيري اختي حاولي تبدي راسك، ما تبقايش ياك اختي ما تبقايش تهضري فيه وصافي. الصاك باش غتضعفي غتلاقاي مع واحد، والله يا اختي ها هي وانت هذاك الشيء شكون غيبقى هذيك بخروره. عادي عادي صافي، سيري قطعي هكا يا امك الكاريه، تقطع الكاريه، عارفه حيت هي patronne patronne، فهمتي؟ ها انت هي تقطع الكاريه هكا وال sport، وتبقاي تلبسي حوايج ال sport، اي السبرديله وداك الشيء وتيشيرطه طويلة، بلا ما تبقاي تلبسي الحوايج. عرفتي الحوايج كي دايرين داكشي ديال المصريات، شوفي يا بنات الجاكيطه داكشي ديال ويلي، وداك ال body ديال léopard، داكشي ديال اراكي من بعيد، وداك عرفتي داك الشعر هكا يا اختي سيري قطعية وداوي شعرك ما يبقاش هكاك اختي، هكاك فيه مزيت ونوضي وكفاية عظم. جيبي شي واحد يقريك. شوف دابا انا تنشوف بحال تنهضر معاها، وجيبي شي واحد اختي يقريك كيفاش ديري المونتاج، وبقاي تعطيه 200 درهم في النهار وجلس معاك يمونطي لك انت دوي وقولي وداك الشيء كاع اللي تفكري به ديريه في القناة اليوتيوب باش تدخلي الفلوس. وجلسي تشري، راه ما غتشريش هنا، راه ما غتشريش، غتشري دابا سميتو الموجه، ومن بعد ما يبقى عندك ما تقولي. سيري اختي قول لهم voilà معاكم سميتها بن جلون، المطلقة سابقا، قررت اليوم ان طر داك الشيء ان 6 9 بدل حياتي وخلي داك الشيء، ما تبقايش تهضري على مشاكل، عيطي لهذا عيطي لهذا عيطي للصاك والصاك وداك الشيء وقرارا وداك الشيء. انا قال لي غنجيب لالاك وغنجوج شهر 8. يعني دابا. شهر 8 دخل. دابا راه واقيلا راه كيوجد العرس، فهمتي؟ يعني ما يمكنلوش عاوتاني يبقى يتمادى في الطغيان ديالو الى مسكينة. ما لا نهاية. وانا je suis sûre certaine ولادي ما يخليوش يتزوج. الا تزوج الله يعاون. مسكينه. تستمري في الكتابة؟ طبعا. حاولي واقيلا فوتو. وراه دابا هذه هي المشكلة، دابا هي تكتب كاتبه ودكتوره وتقول لهم انا قارية وداك الشيء، راه الراجل ما تيبغيش داك الشيء. تيبغيك غير تباطاي، انت باغا ديري ما غايشريش كلو، لا، والله لا، راه الراجل ما تيبغيش المراة تكون دايرة فيها زعما عميق، داك الشيء تيبغي هذيك الدمدومه اللي طا، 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 تا يصرف عليك، تتبقاي ديري هكا راه تجيبيها في راسك. دابا بزاف، و je suis sûre certaine que كيتبعني faux compte وكيقرا ليا وما عمره ما غينساني، يعني انا اللي غنكون ماركيتو افي، وانا الا جاني شي راجل اخر تدخل نسيني فيه. يعني مسكينة. رجل هشام ولد طموح اكثر منه، شخصية قوية جدا اقوى مني، انا مرا toujours خص الراجل يكون اكثر منها الا هو. فعلا. واختي راه ما غتلقايش الراجل، سيري ضعافي، هذيك الهضرة غاية تتخربقي، سيري ضعافي، شحال عندها شحال عندها؟ يا اختي شنو هذا يا اختي راه داكشي بزاف بيزانطي اكثر من القياس، سيري ضعافي ضعافي تمشاي، voilà البنات داك الشيء، ها البنات، داك الشيء، انايا داك الشيء، voilà داك الشيء، وشي واحد يصورك وجلسي في البيرو، ديري بيرو، ديري بيرو وجمعي الشعر، ولبسي قفاطا وجلسي تباتروناي وسجلي داك الشيء. انا نقول لك بغيتي تشهري، حيت هاد الشيء راه ما غاتشهريش، غادي غير تمرضي وغتخيبري اكثر ما انت مخيبره ما غاديش تشهري. سيري اختي شدي شي واحد يدير القناة، قناة في اليوتيوب، لانك انت غادخلي مصيريف. فهمتي؟ غتاثري على ال people بشكل او باخر، فهمتي؟ غير نتيا نساي هادشي دخلتي فيه. غتمشي عند شي واحد غتقولي voilà عندك اليوتيوب، غديري اليوتيوب ياكي ضروري ومؤكد كل صباحيات بن جلول، كاس قهوة مع صباحيات بن جلول وهضري صافي ونساي. والدري يدير لك المونتاج، تعلمي المونتاج وروحي الفيديوهات chaque jour غتحطيهم، غتهضري على المعاناة ديالك، على داكشي ديالك، كيفاش بغيتي تصلحي راسك، شنو هما الحلول، كيفاش داكشي، وخربقي وهضري، فهمتي؟ ولبسي نعم سيدي وجمعي داك الشعر، قطعي ديري شي carré وغسلي الشعر مزيان وديري ليه اختي هذاك الشيء وصافي، وسيري مع الصباح، سيري sport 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 sport. ولا انت غادي وتتهضري وتديري la marche وتتهضري تجي تديري المونتاج تلوحيه في اليوتيوب بالليل ولا في العشيه. الا بغيتي ديري الاموال طائلة وبغيتي ديري الطقطق وداك الشيء تديري، غديري اليوتيوب، غتجي غديري هنايا سميتو، غديري هذا في شي سميتو هذا في تيك توك. شوفوا. قلبنا. bien sûr. لان الشخصية هي اللي كتلعب ماشي الفيلم. les écrits restent. عطيني كتابيا الفكرة اللي بغيتي توصل انا سيدي وانا معاك، وما بغيتكش تكتب ليا، بغيتك تكتب عليا. وبلاش اختي والعار اختي قصتك، وانت غيدوي علاش تبقاي تكتبي؟ واش تبقاي تكنشي؟ واش ما استفدتيش؟ دابا راه كاين شي عيالات، راه كاينين، راه ماشي غير هادي، راه بزاف العيالات، راه حتى في فرنسا شي واحد طاليان تلاقيت معاه بحال هادشي، عرفتي تتخاف من راجلها، ما داك الشيء تبقى ما شاري لا sac لا سيك. انا راه شنو راه المراة تبقى دير تخدم تدير، راه ولادك عندك وليداتك صافي، غير ديري لي طق طق داكشي. دابا المهم اختي من هادشي كامل وانتيا والقرايه وما درتي بقرايه، ما اختي كسوله ما دايرة حتى شي حاجه. هادشي تديري فيه ما غادي يخرج منك حتى شي نتيجه، غتضيع الحجرة وتتخرجي عربي مع العربيه، عربي وداك الشيء والطلاق داك الشيء وشنو هي، وتفزعي وهضري. اش بقيت تعيط على الصحافه؟ راه هادشي راه غادي سميتو، وفي الاخر غادي فهمتي غدير معاك النشبه وما تلقاي ما تعطي للبشر. اش بقيتي انت دائما تتهضري على راجلك؟ ديري محتوى بالراجل صافي ساي صافي سالينا. اش سميتو، شوفي ديري faillite ولا ما ديريش faillite، دير الفلوس ولا داكشي، المهم صافي غتصنعي راسك وحده جديده، بن جلون جديده، اش سميتها هي. المهم غادي تصنعي غتكوني لاله مولاتي. خرجتي لهذا الميدان ديال السوشيال ميديا خاصك تخرجي ليه بطريقة اخرى. صافي دابا الوشواشه هضرنا داك الشيء صافي. نتيا اليوتيوب لا لا اليوتيوب تقدري تربحي 10 مليون في الشهر، 10 مليون راه شي اختي راه فكرك مشاكل، فكرك مشاكل وشري لك سيكار طال عمرك يا داك الشيء ولا داك الشيء وراجلي ولا داك الشيء والمحاكم، داك الشيء راه ضيع الوقت. ديالي غادي يشدوها في المؤسسات التشريعية وغادي يقراو عليها ويشوفوا الثغرات اللي كاينين في القانون، وغادي يحاولوا من خلالها انهم ما يخليو حتى شي زوج يتلاعب بالزوجه ديالو، لان لا اظن انه كاين شي. سيري اختي دابا انت توقع لك المشكل عاد بقاو فيك العيالات نتوما، راه هادشي هو الغلط، هادي دابا غلط تتمانيبولي غير راسها. هادشي اللي بان ليا بنادم تيدخل وداك الشيء ودايره فيها عميقة وقاريه واعية وطرا داك الشيء، تضيعي الحجرة وتتفلاي على راسك وتتكذبي على راسك. صافي انسي وسيري اختي وضعافي، خاصك تضعافي باش تبرهني راسك انك راكي تبدلتي. اما هاد الهضرة راه خاوية، هي داويه خاويه، غير واخا تبقاي دويتي حياتك كلها الا ما ضعافيتيش وحيدتي هاد الهبره والشعر ودرتي وليتي عظم، راه ما تحليش فمك، هاي ما تهضريش، راه هذاك الهضرة. هذا كان الطريق ديالي في هادشي ديال ثغرات القانون. ما كنظنش شي couple في المغرب وصل لهاد الحرب اللي وصلنا ليها انا وياه، ديال الحرب العالمية الثالثه. والمكياج. لا اظن. واخا السؤال اللي غنسولو لك هو الى متى ستستمر قضية سكينة بن جلون؟ سكينه. الى متى ستستمر؟ الى سكينة بن جلون؟ النهاية ديالها. لا ماشي النهاية ديال، كنهضر انا غير على هذه القضية ديال الطلاق. نهاية القضية ديال الطلاق هو فاش الطليق ديالي غيمشي يسحب عليا جميع المساطر القضائية ضدي وانا نسحب عليه جميع المساطر. الله يسهل عليك يا اختي، الله يسهل عليك. ويخلي بيناتنا الاولاد. الله يسهل عليك. الا كانت راجلها مشهور طاقة قول له يسحب عليها، وحق الله الله يسهل عليك اختي يسحب عليك اختي، غير ضعافي الله يرحم لك الوالدين. يدير une garde partagée، حيت دابا القانون لا يسمح ب la garde partagée. شنو هي الحضانة؟ متبادله. كتقول كتهز اربعة الولاد ما كاين والو. فعلا. يعني ماشي نهار عندي نهار عندك، يتغدى عندي يتعشى عندك، والطفل ما نزعزعوش ما يتزعزعش. انا هادشي اللي بغيت. هما انا ولادي متشبتين ومتعلقين بزاف بواحد الدرجة كبيرة بباهم، ولكن ما خصهمش ينساو امهم. علاش غتخليو ابناء ديالك ينساو واحد الام كانت عندهم واحد الام فريدة من نوعها؟ ينساوها علاش؟ حيت انت عندك مشكل شخصي معاها ما قدرتيش تفك معاها مشكل. المهم اختي المهم بين الزوجية ديالي بدات تحكم فيا انا خالته. لا اقبل. لا اقبل، هي ما قابلاش اختي. هاد القصة ديالي فيها عبر، فيها احكام، فيها ما فيها والو اختي، قصة عاديه، قصص الناس المغربيين انت. زايدة فيها فخرات و finito la storia. المهم بغات هاد السيدة تشهر، الشهر moustache، ما سوقكمش moustache، راه هي تحرقت، هي محرقه. خاصها دير اليوتيوب يوميا تتهضري على الصغر ديالك، على القراية ديالك، على نتيا. سيري اختي تريني، انا ضعافيت، انا درت، نساي اختي المشكل ديال راجلك. سيري اختي، سيري اختي عند شي psy، تدير شي thérapie، سيري la salle. الزوج ديالي تعرفت عليه في ال parking ديال المدرسة الوطنية للمهندسين في الرباط. كنا كنقراو، هو كان مهندس طالب وانا مهندسه طالبه في السنة الاولى، هو كان في السنة الرابعة ديالو. ونقدتو ومشيت ديتو للسبيطار من crise اللي كانت تقدر تؤدي الى الموت ديالو، ومن تما بدات واحد العلاقة الحب تكرسها خطوبه ومن بعد الزواج، وعلاقة دامت 18 سنه. مسكينه، 18 سنة مشات لها. ف وباقا صغيره، سيري ضعافي. ديالو يعني كرتي واحد العالية ديال الصاك 6 مليون يعني. الصاك باقا مسكينه، الصاك 18 عام مشات لها الصاك. مشكل اصل المشكل ماشي هو الصاك ديال 6 المليون، يعني باش نفسروها للعاميه، الصاك فما هو الا سبه باش انا يبيني matérialiste، واحد الصورة ديال matérialiste امام العائله، لان المجتمع المغربي والعقلية المغربيه، يعني عقلية toujours في واحد العقلية ذكوريه patriarcale، كتبان لهم المراة طامعه في الراجل و matérialiste. donc هو حاول يبين ديك الصورة امام العائلة ديالو اللي عائلة ناري اختي، دائما العائلة تيدخلوا. ناري باز ليك اختي، باز ليك. ناري على الصاك، ما بغاش يشري ليا امك الصاك، عنده 6 المليار، صاك ديال 6 مليون غير سبت. ناري انت اسكتي. الجوزاء بقى هنا، الجوزاء. كومنتات كومنتات، اتهامات. وعليكم شباب. واش يمشي مسكينه ما ما تخلي حتى شي حاجة تحبسك. هاي. لا مجتمع لا ولاد، اللي قالت لك ايمان كوين دابا راه بلوكاتني. بلوكات ايمان كوين، ايمان كوين ما تتفرجش في ايمان ما كوين. خصناش العاطفة ديال الاولاد هي اللي تحبسك انت في داك الشيء اللي باغية توصلي له. ولادك غيرجعوا عندك، غيرجعوا عندك quel que soit x، انت ام. الكحل. بحال واحد السيدة صيفطات لي مسكينه، قالوا لي هي وحده بحال قصتك، كانت عاطيه دايرة جيبي هو جيب الراجل وعاطيها la carte bancaire وطلقها مسكينه ودار كلشي في سميتو، دار الفيلا في سميتو، الطوموبيلات في سميتو، مسكينه وهي غتعاود à zéro. قلت لهم سمحوا لي، هذه ليست بقصة سكينة بن سكينة بن عندها بالعكس، انا راس مالي راني ملايريه تاع عندي الاراضي ديالي وعندي ملايريه. البراطم ديالي وعندي فيلا ديالي، داكشي كيتبنى. وباقي تيتبنى. غير بناء، حنا حابسين لان عندنا ال saisie. ايوا ال saisie اختي العار هذا. واش كاين شي واحد كيفشر بال saisie؟ ما كنفشرش، كنقول لكم كان عندي، دابا ما عنديش. عادي الانسان يولي فقير. مسكين، الله يسهل عليك اختي، وهذه على اليوتيوب. يعني عندي انا في الوراق، عندي توغيك، عندي ممتلكات في الورق، ولكن لا تقدريش تتصرفي فيهم. donc انا ماشي خرجت عليه عندكم باش نفشر عليكم. شوفوا الكوبيت، الكوبيت كنقول لكم ها هي محطوطه، ما لقيناش باش نبدل الروايد، ما لقيناش باش نديروا ليها المازوت فعلا، لان الطليق دار ليا blocage. اختي ما تشكي تبكي، هذه ما عرفتش بصح ولا بصح. وبما ان طحت في داك ال blocage، داك ال blocage ما خصوش يبلوكي لك عقلك. ها انا خدمت بعقلي، ها انا درت ال site web ديالي، شوف شحال من واحد دخل ليه، درت manager boîte collaboration، شوفوا شحال الناس ولاو كيجيو بغاو يتكولابوراو معايا. جيت نصيفط الايمان message لقيتها بلوكاتني. oui اختي. انت من اوائل ديال تيك توك وطلعتيني ايمان كوين، بلوكاتني، ما عرفناش علاش. ملي سولت ChatGPT قلت لي علاش بلوكاوني الاباطره ديال تيك توك، قال لك تيخافوا من la concurrence، لان حتى هي عندها manager ديالها. وليت تسولت. شوف انا النسبة ديال ال croissance ديال ChatGPT سولاتو. كيخافوني لا ندير لهم المتابعين ديالهم ونشد لهم بلاصتهم في تيك توك، لان OK عقليتها تحترم. ها oui لا تشدي بلاصتي. ويمكن قال شي حاجة ما فهمتهاش، ولكن انا عاد عرفتها. ال live خصو يحترم العقلية سكينة بن جلون اللي دابا كتسير للشباب، كتسير للجيل الصاعد. وديري الريجيم اختي العار. دابا راه تصور العصر. شي حاجة ماشي. حنا ولاد الوقت، ولاد ال social media. ولاد الوقت، انت بنت الوقت اختي. انا استعملت ال social media باش نحل المشاكل ديالي ال personnelles. هذاك اللي تيقول لك هاد السيدة غير سويه عقليا لانها فرشات المشاكل ديالها. ال potentiel هي اختي عندها ديال. لا، السيدة استعملات. ولكن خاصها تضعف، لا ما ضعفش تبقى داوي خاوية بحال. the weapon of ال social media، سلاح ال social media. دابا دوك اللي تيكونوا غلاض، وحق العلي العظيم انا باش نغلاض تيجيني انفصام وتنبقى نخربق. هي تبارك الله زوينه، خاصها تضعف، الضعاف كلشي المشاكل غادي تحلى الا ضعفيتي. ويلي الا ضعفيتي، سيري اختي غير ضعافي، المشاكل الماليه، كاع المشاكل ياك اختي. ولا دغيا دي سيد السيد اختي ادي، الله يخليك اختي تدي. ها هي عاوتاني كيخسروا على. ولكن علاش معاه الاولاد؟ يمكن حيت حصل عليك الخير، اللعبة بيني وبينه اوروبا، ما عرفتش كيفاش جا. تيك توك شوب عافاك ديري كتعرف. انا ما بغيتش. دابا هي دابا اغرب طلب زواج من خلال live زواج سكينة بن جلون توجه ضربه موجعة لطليقها. غادي تعاودي. Stop، arrête. وليداتي je vous aime très fort، كنحماق عليكم، شركت عليكم كرشي 4 fois. ماماكم عمرها ما سمحات فيكم في الجدرميه، وعمرها ما غتسمح فيكم. مسكينه، الله يسهل عليك اختي، الله يحفظك اختي، غير ضعافي. رديتي الطليق محتوى، رديتو الطليق محتوى. هذيك هي الخطة ديالي ديال كيبان هو ما بغا يبان. رداتو محتوى. رديتو محتوى، استرزق الله به، كيف ما هو استعملني انا غنستعمل. انه ذكي جدا، هو مول هذه القصه، هو المخرج ديالها، هو من احبكها، هو من خططها، وانا عشتها كممثله معاه. دابا كنعاود على ذاك الدور اللي عشت معاه. نتوما كتسولوني، نهار اللي يطلع لكم في راسكم هذا ال sujet راه غنقلب لكم رياده الاعمال، غنقلب لكم autre chose، غنهضر لكم في الثقافه، غنهضر لكم في الدين، غنهضر لكم الدين، bon non، غنهضر لكم في داكشي اللي que je maîtrise، السياسه، في beaucoup de choses. Il n'est pas nécessaire de te mettre. رديتي الطريق محتوى، رديتو الطريق محتوى، هذيك هي الخطة ديالك. اختي سير، الله يسهل عليك. هو انتوا بجد؟ دابا شي عندها السيتي وخاصها تخلص. خرجت لي 70 مليون في المتعه، انا صاحبه اغلى متعه في المغرب يا صاحبة اغلى متعه في المغرب، 70 مليون حتى هي متعه. من المحكمة وتستعمليها غتزاد. ويلي، دات منه 70 مليون وبخير، صافي 70 مليون، سيري ديري. تماما، راه هذاك الصاك سنعاودو ناكد. صاك. على هذاك الصاك شريته من عند ال magasin ديور في موروكو مول، من عند اكسا. مسكينة. يعني magasin ديال مدام سلوى اخنوش، وهذاك راه استثمار، يعني انك باش توصل داك الصاك راه خصك تكومونديه واحد 6 شهور باش عاد يجيك من فرنسا، واللون ديالو و les caractéristiques ديالو. هذاك استثمار، يعني كل عام كيتزاد تقريبا la valeur ديالو ب 10000 درهم، يعني هذاك كتخبي فيه فلوسك بحال الذهب، يعني هذاك استثمار وليس يا لا صافي، لا دابا عرفت. بلاتي اختي نشوف دابا دي قالت sac استثمار تخبي فيه مسكينه ومشات. الله يسهل عليك، هادي غدير لاباس، هايا شتي هادي غدير لاباس، وكيما شي دابا تضعف غدير لاباس، لانها زوينه، غير هي مسطيه واحد شويه، ولكن عندها ماشي هي مسطيه، هي تتخربق، هي مدخله هذيك اختي، مدخله الفلوس مع المشاعر، مع كل شيء، مع القرايه، مع كل شيء، فيها صدمة عاطفيه وماليه وكل شيء، فهمتي؟ لا فيها زعما راه هي ذاك المفهوم العامية ديال ال matérialiste، لان حتى الا بغينا دايرة فيها زعما شنو هو التعريف ديال دايرة فيها كل شيء، ولكن كسوله شي ما ضعفتش، تبقى ما ديريش فلوس، ما ديريش، لان الضعف باش تنوضي تديري واحد الجهد، تديري الريجيم وتديري تتولي تفهمي بزاف د الحوايج، تتعاني بعدا تتفهمي بزاف د الحوايج. الا كنتي بحال هكا وهي تتاكلوا وغليظه وداك الشيء، راه هي تتهضري وما غديري حتى حاجه، ما تديري حتى حاجه. اش شكون هي هذه؟ الو اختي، عليكم السلام اختي. نعم اختي، خلي لي audio شوية ونجاوبك اختي، حيت بصح انت تعيط لي تنتفرج. يلا بسلامه. فهمتوا؟ دابا المغربيات بلات العائلات الكبار تتزوج، نعم سيدي نعم لاله، راه قلتها لكم، بحال دابا الفاسه ولا ما عرفت منين، انا ما عارفاهمش. تيبغيو يديروا المشاريع، تيتسناو الورد، تيتسناو هادي، تيديروا، تيطيحوا. هذيك العائلات تيبغيو هذيك كامل عندهم ولد، كامل عائلته حاضرين، اش زاد عليه واش دار عليه. المراة تتولي تتبغي مسكينه تسلل، ها هي قالك سويك، ها استثمار، شوفي مسكينه، ها هي الملايير، ها يعني هذاك الشيء بزاف. الله يسهل عليها، انايا الله يسهل عليها، لحقاش عندها الوليدات مسكينه، فهمتي؟ تيولي بنادم تيدخل في واحد الحالة حاله، ومزيان تهضر. مزيان اختي تهضر وتخرج، غي خاصها دير ال sport والريجيم، ال sport والريجيم تيعاون. عرفتي كون كانت ماليه في راسها والله لا خلاها الراجل، وكنت كدير ما بعدا اصلا ال régime وال sport تيخليك تتهضري غير على راسك، تتبقاي تتشوفي جنابك، شنو هي les objectifs اللي غادي ندير، شنو خاصني ندير هاد الشهر، شحال خاصني نقص، هادشي غادي تبعدي على الراجل. دابا كاين شي عيالات تتبقى واقفة ليه عظم، شحال دخل شحال هادي الخدمة تدخل ليه في الشؤون ديالو، تتصدق لا هي لا تاتا لا حب الملوك، تيحزق عليها. جلسي اختي، السيد ملايري عنده الشركات، قولي voilà بغيت ندير الماساج، بغيت ندير هادي، بغيت نتريني، دي الدراري مدرسه، سيري تريني، جيبي الخدامه، فهمتي؟ تتبداي مع من ال zéro، غير تشوفي يدير العاقه تتكحازي اللور، تتهتمي براسك، ما تهتميش به، خليه ورا راجل طق طق داكشي صافي، الوليدات وداكشي، sport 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 وداكشي هادي، وسيري وديري وديري، وانت تبقاي تبارك الله باقا صغيرة، تكون عندها شي 35 ولا 25 ولا 35 ما عرفت. المهم ما عرفتش علاش تزوجات تكون كاع عندها 40 وراه غليظ بزاف، ما تتنمرش عليها، ولكن الخير اللي غدير فيه في راسها باش دير انا خاصها تضعف. انا المراة باش نشوفها غليظة وتتهضر وداك الشيء ما تنتمزكش لها، ما تنعطيهاش وقت، ما فهمتش، ما تتاثرش فيا، تنحسبها بحال اللي شي جماد. وحق لا العظيم احتراماتي للعيالات، وخاطر الام ديالي، لان الام ديالي الوحيدة اللي تتاثر فيا، فهمتي؟ اما وحده غليظة هاداويه خاوية، ما فهمتي؟ بحال دابا هادي شكون اللي طالع، فهمتي؟ غير داويه خاوية مسكينه. تدير لحقاش محروقة على ولادها وداك الشيء، ولكن راه هي ما عرفاتش بان راه الغلط هو اللي وصلها لهذا الشيء. فهمتي؟ فهمتي؟ تتنساي راسك، نساي راسك. لا ما نساش اختي راسي، هكا واقفة عظم. وكان دابا فهمتي، كون كانت رقيقه ومهليه في راسها والله ما يوقعوا لها المشاكل. لا حكا انا قاريه، انا كاتبه، انا هادي داكشي. لا صافي، واحد الوقت بنادم تيحاول كل حاجة يعطيها وقتها. القراية باش نفعتك دابا ما تنفعك بوالو. صافي رجعي دابا من ال zéro، ضعافي واحد العامين ولا 3 سنين غادي طيحي، غادي تولي بومبا، غتولي فهمتي صافي. وداكشي اللي دارو الله ولا يكون. اما تبقاي دابا بهاد le stress وهاد الشيء راه ما غاديش وهذا بلا راه ما غاديش ديري حتى شي حل. غينوض قال لك بغات شي. شوفي شوفي هذه اختي الحمص، انا عرفتي انا تنحماق على الحمص، شهاتني والفتوش وداك الشيء عندهم واعر يا اختي في هادشي في دبي. هادي غنديروا ليها abonner، سميتها سكينة بن جلو. غنشوف واش عندي abonné، واش دايرة لي abonné. ها هي دايرة لي abonné، ها هي دايرة لي abonné، عندها 50 K. نشوفوه امتى باديه، في 2000 ديسمبر 2019 باديه هذا سميتو هذا الانستغرام. واختي خاصها دير compte واحد جديد، والانستغرام ديالها شنو دايرة فيه. الفرصة ديالك ديال الشهرة هي دابا، وهادشي اللي قلت لك وهادشي اللي غنقول لك، الا ما سمعتيش راه تتخربقي صافي، غتبيعي وغتبقاي تتسايني. هي زويونه. ها هي تتخرج تتسهر هي وراجلها. طلع لي فيديو فيه مقطع من live مايا كنت ما تحطيش اختي كاع الناس اللي تيهضروا فيك، حطي غير انت غير كاس القهوة وتفاءلوا بالخير تجدوه. كل صباح حيدي هادشي كلشي ديري ارشيف ولا خلي هذا وديري داك الشيء، تفاءلوا بالخير تجدوه. كاس القهوة وجلسي السلام عليكم، تنتمنى ان الله يسهل عليا. تعربي فهمتي، كنتي دابا انت مع صحاب الاموال الطائلة ما فات داك الشيء، تعربي اختي وتواضعي مع المغاربة وهضري وداك الشيء، ما تجبدي لا قرايه لا ملاير لا حتى شي حاجة. السلام عليكم تنتمنى هادي وهادي وهادي وداك الشيء اختي بغيتي تقولي قوليه. اللي كان واقع ليا حتى انا وصافي بقيت الكبالج كختي وداك الشيء. لي عفاكم سمحوا لي راه ما مشيتش الحفلة، انا مور الطلاق راني مريضه وجاتني hémorragie. Alors ملي مشيت انا ديك ناري العار وداك الشعر يقطع يا اختي، غير ديري لي قارية تلاقيت مع وتريني هذاك دابا كنت محماق عليها، دايرة fond d'écran انا دابا ديالي ديال les شو مسكينه شي ديال العالم ديال ال monde ديال les affaires. كنت كتكون ملايري jour au lendemain كيولي ما عندك والو ملايري ساكنة في دار زوينة. اش بغيت راه جاب لي المفوض القضائي باش نخوي منها البارح الصاك ديال ليدي ديور. كنطيب الطيابات ديال الفرحات كل نهار، المواطن المراة وهاد المراة وهاد المراة، لان الا كان عندكم وهذا الشيء تديريه. سيري اختي بعدي مني. المحامي ديالك اش كتب عليها؟ زواج الاغنياء. المحامي لا ليدي ديور، واش هذاك زواج الاغنياء؟ مطلقه ليدي ديور. المحامي انا مقدر حالي والله حتى زويونه. شوف جدا بعرف خاصها الضعاف اختي وداك الحجبان وداك الشيء، داك الشيء بلدي الحبايب وداك اللون وداك الشيء، وتا هي شوية زايدة نافخه. المهم اختي ديري الريجيم وديري قناة اليوتيوب يوميا حطي فيها فيديو هضري، نساي الراجل داك الشيء، قيدي داك الشيء، ما تهضري على دين على قانون، ما تهضري على حتى شي حاجة، هضري عليك نتيا وعلى ان شاء الله فاش تفكري شنو داكشي في الصباح شدي هكا وجلسي في اليوتيوب صباح الخير عليكم، تنتمنى لكم يوم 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 مليء اختي بالحيويه والنشاط وداكشي. راه كاينين الناس اللي في الصباح تيبغيو يتصنتوا هادشي، غيوليو عندك متابع. ما تهضري على في الناس، ما تكريتيكي حتى شي حد، واخا انا ما عرفتش انا كندوي اختي. المهم نصيحة، الا كنتي واعرة او داك الشيء اختي وزعيمه كما تتقولي، صافي نسي عليك هذاك الموضوع ديال الراجل والملايير وداك الشيء. اختي غتدخلي في معمعة ما عندكش، سيري la marche la marche la marche la marche، ولا شطحي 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 شطحي، ديري شي حاجة في حياتك وديري وجيبي شي واحد يعلمك كيفاش ديري اليوتيوب وشدي وداك الشيء وجلسي كل صباح ديري هذيك قصير 10 دقائق ولا 5 دقائق ولوحي، وتديري بالليل ديري بالليل صباح وليل صافي غادي تبقاي هذيك، ما تهضري على حتى واحد، ما ديريش والنصائح واش نقول لكم الراجل داك، ما تهضريش، هضري غير على راسك، صباح الخير وصباح هادي وباش كنا صغار وهادي الام ديالي وداك الشيء هكا. حاولي ديري thérapie راسك، حاولي تفكري داك الشيء ديال الصغار وكيفاش كنتي وكيفاش بغيتي كنتي كتفكري كيفاش تربي ولادك وكيفاش كنت كتشوفي الدنيا، هضري على راسك صافي. وي تهضري على ليدي ديور، هضري بقاي تهضري على ليدي ديور، ما تهضريش في الناس، ما تهضريش فيه، ما تهضري في حتى واحد، هضري على راسك finito راسك. والله والله اختي تتشهري، غتشهري غتولي مشهورة طريقه. هادي، حيت انت هادئة وعندك الصبر، فهمتي؟ حاولي من داكشي هضري غير على راسك، كيفاش كتشوفي المغرب، مراكش، مشيت زارت هادي وهادي وطلعت في الطيارة. بقيت تهضري، ما تكتبي، ما ديري حتى شي حاجه، ما تقولي لا قاريه، لا عندي الدكتوراه، لا عندي هادي، لا عندي هادي، لا عندي هذاك الشيء. ما غاديش ينفعك. كون كان ينفعك ولا نفعك شحال هادي. صافي، سالينا قلبي ودوز الموضوع اخر. دير راسك. سكينة بجولي شاب عرضت عليها مكافاة ماليه لاي شخص صالحه مع راجلها. اش بغيتي تصالحي معاه؟ عفا عليك سيدي ربي، باش ليها الصالح. نهاية قصة صاحبة أشهر giveaway في المغرب. هاي مسكينة مصورة به، شوفوا ناري مصورة به، ناري Lady Dior وحالته اختي كاري داكشي ديالو. لبست ديك الفيستا في الكحل وديك اختي دايرة فيها مدام جاكلين، دايرة فيها داكشي Lady Dior وداكشي. وانت خديتيني، واش غديري ب Lady Dior واحد؟ خاصك كل شهر تاخدي واحد. ها هي مع وليداتها، تبارك الله. هاي كان مخ كان سعد، كان سعد يغسل كان. هي زوينه، كلشي زوين، خاصها غير دير غير ضعاف، صافي ضعاف، ما تبقاش عقل عليه. والله لا عقلات عليه، والله تيموت عليها وحق الله. والله تيتفنى. وسكتي وما تجبديش، ما تجبديش، وديري اليوتيوب الصباح وبالليل صباحية سكينة بن جلون ومسائيه وكاس القهوة وجلسي تهضري ولا كاس tisane. المهم شنو درت، شنو قررت اليوم، شنو كليت، شنو شربت، شنو غادي ندير، شنو. هضري مع راسك. دابا هادشي بحال تندير انايا، راه تنكون مسافره، تنجي دابا انا راه ريجيم، راه ما واكله والو، راه جالسة تنهضر باش نضيع الوقت. غنمشي غندير la piscine وغادي ناكل شي حاجة وغادي نعس. طيبت لهم évidemment les pâtes جاو واعرين، فهمتي؟ هذاك الشيء ما تاكليش. نقول انا غادي نبدل حياتي 85 درجه. صباح الخير، انا اليوم دابا فقت مع 7، تنحس بهادي وداك الشيء، الافكار اللي جاو ليا اليوم، شنو قررت ندير. هضري مع راسك، نساي انك تهضري مع المغاربه، فهمتي؟ وما تهضريش على راجلك وما تهضريش اختي، ما تهضريش. الا بغيتي ديري، وحق الله حتى غتصوري فلوس. والله اختي تتولي مشهورة وتتصوري فلوس وديري الافلام وديري الاغاني واي حاجة بغيتي ديريها ديريها، فهمتي؟ انا قلت لك ما تهضريش على الناس، راه دائما ما تهضريش عليه. الا هضرتي عليه غدوزي ليه، غدوزي لحماتك، غدوزي لولادك، غدوزي لهادي، وغتبقاي غادي تهضري على الناس، وهذاك الشيء ما غينفعك حتى حاجه. النصائح ما تنصحي حتى واحد، هضري على راسك. voilà، انايا اليوم صباح الخير، صباح الخير. عرفتي كنت كنعرفها، والله يا اختي تندير لك المونتاجات اختي ونحطهم ليك. هي تشطح، هي من دوك المغربيات العزيز عليها تسافر وتنشاط وتلبس. وراه اختي راه كنا وحيده، كنا بحال بحال. اش غديري دابا؟ الراجل تتبقاي تعطيه جد امو قيمه. ويلي علاش شرا لها؟ ودابا ديري الفلوس، تبقاي كل شهر تشري لك الصاك. خليتي لي الولاد، احسن حاجة درتي الولاد. صافي ويلي اختي، حملتي، ربيتي، ولدتي، صافي خلي السلام عليكم، بقاو مع باباكم عادي. الدراري راه غيفهموا، غيكبروا، غادي صافي غيوعاو. انت يا اختي غير بقاي بعقلك، لا يحزق لك الطوير، فهمتي؟ وال sport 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 sport. شوفي هادي المقالات، هادشي ما عندك ما هادشي ما نافعك حتى حاجه. القراية راه طفرو، راه انت حنا عليها دارين. صافي نساي الكتابة والقرايه والتلفازه صافي راسك. صباح الخير، صافي التزاماتك، المواعيد ديالك، صباحياتك، كل صباح صباح الخير، السلام عليكم، فهمتي؟ حاول تلقاي راسك، تصنعي راسك بنفسك من هذه التجربه، من خلال هذه التجربة انت اللي واقعه فيها. ما تكمليش، صافي انسي الزوج ديالي، طلاق وداك الشيء. عاوني راسك. ما اختي المغربيات ما قالوكش عاونينا، ما ديري لا جمعية حتى شي حاجه. عاوني راسك وصوري الفلوس وخلصي المشاكل ديالك ولا ما خلص ولا دوك الفلوس ديريهم في البنكه ولا شريهم صيكان. صافي، انا راه باش تندير تنشري، انا هي باش تنشري صاك او تنحس وحق الله بحال اللي ما عرفت شنو درت، تنحس بواحد الراحة النفسانيه. انا دابا انا عارفه كامل البنات يبغيو يشريو، راه هذوك اللي تيقول لك ولي كتبين وتدير وتتفعلوا. المواد البنائيه تزاد 300%، triple الثمن، الياجور. وهي دايرة البابيليز وداك الشيء الشعر صافي. ودوك عرفتي داك شنو هي ودوك دوك هذوك هذوك داك الشيء بلدي الحبايب، الدبالج وداك الشيء ما ديريهمش اختي. حيدي رسلي كلشي، كلشي تنصل، قطع الكاري والصبار والكاسكيطه وطر اختي الفريع. العام الجاي خاصك تضعافي، صافي باش تباني الطول والتكليمه والزين وداك الشيء. يشوفك الراجل يديك مشاكلك بحماقك بالحزاق ديالك كله. الا بقيتي هكاك وهكا وجالسه وهذاك الشيء وجالسه تهضري، انا ما غاديري حتى حاجة. كتبني صافي اختي، السلام عليكم، bye bye. ولا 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 الله يسهل عليها. وسيري اختي شوفي شي واحد. ها انتوما سيري اختي شوفي شي واحد يدير لك هذا واحد اخر، سكينة بن جلون يدير لك compte واحد اخر جديد، هذا خليه في هذا الشيء، وال compte جديد صباح الخير غطاقي compte جديد وصباح الخير. هذه سنة سعيدة، ال moustache راهي محروقة صافي. سنة سعيدة وما تبدل ما موال. نشوفها لمن دايرة abonner صافي، دايرة دنيا باطمه، فهمتي مزيان. الله يسهل عليها اختي، الله يسهل عليك. انا ما قلت لك شي حاجة، انا قلت لك وحق الله وديري اللي قلت لك، والله اختي تتولي بخير وديها في راسك وفي ال sport ديالك وفي داك الشيء، وانا voilà وداك الشيء وهادي. كل صباح ندير اليوتيوب، كل صباح مده شهر، مده شهر ديالك غادي يجيك هذاك الدرع وغادي ديري هذيك القناة وغتبقاي ديري اللايفات وغتبقاي تدخلي الاموال الطائلة والله اختي، وبقاي ديري هذا. نشوف تيك توك واش حيت علاش شهر. غنشوف التيك توك ديالها 6 مليون، خليها تهضر اختي حره، عاش الملكة ويلي. نشوف سميتها سكينة بن جلون. الامرأة كل ما تخلف ولد. انا باش لك la stratégie كلمة تسير. سكينة بن جلول 73 K اختي، وما ديرش abonner للناس. دائما سر النجاح هو التواضع، ديما ديري abonner اختي، ديري ابونيات للناس، وهاد التصاور كلهم تما حيديهم، وديري عاوتاني تيك توك اخر يقدر يديو لك هذيك وصافي. وهاد الشيء تبقاي تهضري صافي نساي. صباح الخير voilà انا خارجه فين تسكني في الرباط، voilà غادي نتقطع هادي صافي، تلونسيت يا سوسو والاموال طائلة غيكونوا عندك صافي. ديما هضري على راسك voilà هادي غادي ندير الريجيم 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 اختي الريجيم. نهضر بيا دوره في اوروبا صوبيتي سوسو غتلقاي راجل غتزوجي به، وبقاي تما حزينة مكتئبه. داكشي الدراري عطيتيهم لباهم بخير، برافو عليك، يبقاو مع باهم وياكلوا يشربوا بعدا واكلين شاربين. انت جالسة حاصقه ما عندك الكريديات وداكشي، جلسي بوحديتك ديري هادوك، غادي تولي بخير. والدراري هما غادي يكبروا شوية وغادي يجيو عندك، غيلقاوك عندك الاموال الطائلة وفهمتي، متهيئه ليهم نفسيا واختي وماديا وكل شيء. غتلقاي عندك ال compte عامر، بغات تدخل البرلمان بلاش اختي، بلاش تدخلي البرلمان يبقاو يخلصوك بالريال، ما تدخليش البرلمان صافي، ما تبقايش تخلطي وتجلطي صافي. غيلقاوك الدراري تبارك الله مشهورة، عندك قناة تتهضري وداك الشيء، عندك الفلوس، عرضي على الدراري ديالك الا عطاهم لك باباهم، سافري معاهم صافي، صافي تقبلي الواقع. المهم انت في المغرب عاش سيدنا، ماشي ما كاينش اللي يهضر معاك، كاين شي مشكل غتلقى ليه الحل، نساي داك السيد، نساه تماما تماما، حيت اي موضوع تتنسايه صافي تيوليتي صافي. ما تدخليش اختي هذه. هي مسكينه هي وبنياتها، بنتها واحد الله يسهل عليها صافي اختي، الله يسهل عليك فهمتي. دابا المغربيات كيبغيو يسوقوا الطوموبيل ويبغيو ولا يفواياج ويبغيو الميك اب ويبغيو هذاك الشيء، راه عرفتي هادشي، راه هادشي ما كاينش شي واحد اللي غادي يدير لك، قليل الراجل اللي تيقول هذاك الشيء، يقول لك جلسي ما تخدميش وانا ندير لك. واش كتبلي؟ واش كتبلي شي حاجة ولا غادي بقيتي فيا؟ واش بلاتي خصك تقاد باش تعطيها، بلاتي نعطيك الدرمون على البطرونات، بلاتي قلت كتبلك شي حاجة ولا بقيتي بلاش؟ نسيت على الدرمون البطرونات فين عندي باش نبقى سنانهم. شوف واش درمكم جمال ولا الشعار. هانتوما اختي فهمتوا. يلا سير اختي. واش كتبليك؟ بقيتي فيا واش كتبليك؟ ولا غادي تكبي على تكبي الماء على كرش. وشوفي اختي قالت لي وحده باترونه، المهم عليكم يا حبيبي يا عيني، يا عيني يا ليلي. اعتديا جنسيا على اطفال. الدردشة الصوتية. سكينة انا ما فهمتش في الاول كيفاش ما شاء الله ingénieure وتزيرتي ماديا. صافي اختي العاره اختي سكينة سيري اختي. Les profs de CNSA, je me dis, tu vends ta première villa parce que j'ai un projet de villa, tu vends ta première villa, tu m'achètes ceci, tu m'achètes cela. Et tu m'achètes un bateau. Je lui dis, ok, un bateau. Ah, bateau. Je t'attends le bateau. لا قضية وحنا les filles, on était là en train de se dire ouais, tu vas, les gars, et vous venez vous négocier avec moi pour Zayed, باقي شي وحده فيكم elle me dit ouais, le tarif ou quoi que ce soit. Tu vois, je viens, je la balaye. Là, l'autre elle parle de Patek Philippe, de bateau, je sais pas quoi, et vous, vous venez, vous me sortez Zayed, pas Zayed. Vous avez intérêt. Maintenant, je vous le dis. Ça va être rapide. Parce que moi aussi je réalise un bénéfice. وسيري اختي، وانت بقى مدابزه مع عرفنا من شدوك. هادي مدابزه مع الصاك. الصاك قالت لك اختي يا ربي الحلم ديالها بغات تشري الصاك، شراتو ولا ما عرفت، الله اعلم. وقال لك غادي دير هذاك الشيء، ايوا هذاك وتيتزاد الصاك وداك الشيء. وهادي راه اختي La phrase اللي قال لي النهار الاول، قال لي انا.